بن معاوية قال لهم أروني من هي زينب؟ يقولون زينب وزينب وزينب، زينب المخدرة، زينب تربية علي، زينب كفيلها أبو الفاضل، زينب عزيزة الحسين، زينب زينب. وينها زينب؟ قالوا لي من هي زينب؟ دخلت أول امرأة قالوا له هذه مو زينب. قال نعم أدري مو زينب. هذه زينب؟ لا. هذه زينب؟ لا. هذه زينب؟ لا. من رخصة السادة أولاد الزهرة. ترى احنا مو شغلتنا نبكيكم، احنا شغلة بس نذكركم مولانا، وإنما هو اسم الحسين يبكيك. هو اسم الحسين دمعة. أنا قتيل العبرة والعبرة الحسين. ولهذا من علائم شيعتنا يقول الإمام الصادق: من ذكر الحسين إما أن دمعت عينه أو خشع قلبه. لو عينه تدمع لو قلبه شنو يخشع. هذا الحسين أنا اللي عليه بس أذكرك والباقي عليك. يقول: دخلت فخر المخدرات زينب عقيلة بني هاشم، دخلت. لما دخلت وقف يزيد بن معاوية قال لهم: هذه زينب، هذه زينب. كيف عرفت هذه زينب أيها الأمير؟ قال: والله مشيتها لا تخرم مشية أخيها الحسين وأبيها علي، لها هيبة وجلاله. بس هذا ما هدأ. ماذا صنع؟ سوى عملين. العمل الأول شتمها، بدل ما يكرمها شتمها وشتم أباها أمير المؤمنين علي. أو بعد مولاي ماذا صنع؟ وضع رأس الحسين. يعرف رابطة زينب مع الحسين رابطة حميمة. أطوها شوية صدى السماعة. أكو رابطة حميمة بين الحسين وبين زينب. إيش سوى مولاي؟ جاء برأس الحسين أخذ يضرب ثنايا الحسين بعصاه. الله أكبر، الله أكبر يا أبا عبد الله، روحي فداك. ثم قام يزيد، نظر إلى الإمام: يا علي بن الحسين ماذا تريد؟ اطلب. قال: لي إليك 3 حاجات. ما هي الحاجات؟ قال: أما الحاجة الأولى إن عزمت على قتلي فاجعل مع السبايا من يرجعهن إلى المدينة. قال: عفونا عنكم، أنت ترجعهم. والثانية قال: أن تسترجعوا إلينا ما أخذ من عماتي ومن أخواتي. قال: نعوضكم. قال: فيها قلادة جدة الزهراء، لا رجعوهن. هاي الثاني. والثالث قال: 3 أيام لم أرى رأس والد الحسين. اتصل مع صوت شوية. 3 أيام لم أرى رأس والد الحسين، أريد أن أرى رأس والدي، اشتاق قلبي إلى رأس والدي. قال: أما رأس أبيك لا تراه ولا يراك إلى يوم القيامة. قال: أتحجبه عني؟ تحجب رأس أبوي عني؟ قال: بلى. قال: إذا أردت وإذا شئت أتكلم معه من مقامي هذا. قال: تكلم مع رأس الحسين. توجه الإمام السجاد إلى الستر الذي رأس الحسين خلفه، قال: السلام عليك أبا يا حسين. وإذا صايت من خلف الستر: وعليك السلام ولدي علي. اندق عيد، دق عد يا ابويا وشوف قيادي، ترى الجامعة حزت وريدي ويشوفني الباقر وليدي. كأن الإمام الحسين يسأله عن عمته زينب: يا ابويا غاي عمتي بمجلس يزيد، ذليلة يا ابويا ولا ويا الجيد. سمعت زينب صوت الحسين عليه السلام، رفعت رأسها. أويل يا زينب، رفعت رأسها، عندها عتاب زينب سلام الله عليها. صاحت: يا حسين أنا مشي الدرب اللي ما مشيته وذباح خير أفقي، من قلة الويل نخيت شتم والدي وانكر وصي.
بعد يا زينب أقرأ الأبيات بهدوء مولانها. ظلت تعاين يمين والشمال، شتمها اللعين وشتم أباها علي. رفعت رأسها صاحت يا حسين أنا مو عاياتي طبت الديوان ولا كلمت يا حسين عدوان. خويا هذا البيت هذا شوي أثرها. خويا إن صحت خويا يضربوني وإن صحت بويا يشتموني عقبكم يا أهلي عمن عيون